أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم لئن كفرتم إن عذابي لشديد. فقال سبحانه: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. الله عز وجل قال عن نوح: ذرية حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. الله جل وعلا قال عن إبراهيم: إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه. الله عز وجل يقول: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. قول ربي: ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.